بص يا كريم، هقول لك على حاجه. خلينا واقعيين زي ما انت بتتكلم دلوقتي، خليك يلا. واقعي. يلا بينا. بمعنى ان انت ده حال الكره المصريه. دي معاك، انا معاك. ده حال الكره المصريه. اللي انت شايفه لما يبقى البطل الشاشه عندك بيحصل فيه النهارده كده، والبطل الثاني برضو الدنيا مش متظبطه معاه، ومنتخبات. ده لو هتتكلم اتكلم على منظومه كامله. برافو عليك. منظومه كامله. برافو عليك. ده اللي احنا بنجنيه في الاخر. انا والله يا كابتن عبد الله الحلقه كلها بديها كده النهارده. تمام. ده اللي طبعا ده اللي احنا بنجنيه في الاخر. عايشين معاناتك في كل حاجه بالظبط كده. انما انت لو عندك المنظومه من البدايه، كل واحد اشتغل في اللي يعرفه، وكل واحد بيشتغل بضمير، كنا زماننا دلوقتي مسابقين ناس كتير. احنا قعدنا نقول السعوديه لا، مالناش دعوه بالسعوديه ولا لينا دعوه بقطر ولا لينا دعوه بالدوريات حتى العربيه اللي كانت الناس كانت بتتفرج علينا. دلوقتي احنا اللي بنتفرج على الناس دي. فانت حال اللي انت بتشوفته النهارده ده او اللي انت وصلت له، لا ده من طيب كابتن اثار تانية. طيب.